عليا خويا هي نهار 25 في شهر 2 جيت للحمام هنا، حمام الغزالة، يعني مع ديك 4 ولا 4:30 دخلت للحمام، سورت طوموبيلتي، حطيت حوايجي، دخلت للحمام. طوموبيل نوع؟ طوموبيل نوع كونغو ملقبه بالبقره، ياك. خرجت من الحمام كيبان لي ال sac ديالي مقلب، وقلتها للقلاس والكسال اللي حك ليا نيت، قال لي لا حنا داك الشيء ما عندناش. نخرج كنقلب على ال contact ما لقيتوش. هبطنا انا والكسال لواحد الشرجم في الدروج، كتبان لي الطوموبيل ديالي ما كايناش. خرجنا قلبنا، مشينا ديكرارينا في الدائرة ديال ال gendarmes. النهار الاخر دفعونا l'APJ، دفعونا l'APJ، جاو داروا التحريات ديالهم وطلقوا هذاك الشيء. ما عاوناش حنايا، قالك الكاميرات ما كاينينش، قالك ما فهمت انا والو. الان انا باقي مصدوم. جيتي للحمام، طوموبيلتك بلاصتها في هذا المكان اللي كنهضروا فيه حنا، في هذا المكان اللي جالس فيه انا دابا بالضبط. دخلتي للحمام. اييه نعم. السوار ديالك كنتي كتقول في الطوموبيل. اييه نعم. كي خرجتي كتلقى السوارت ما كاينينش. قلت contact ما كاينش ديالي. مديماري. طوموبيل مشات مديماريا بوراقيها بفلوسها بكل شيء ليها، واللي داه 6000 درهم راه مقيده في المحضر، والريال نطح خوه، فهمتي؟ واللي داها هز la carte وهز ال permis لاحهم ليا في البريد، والبريد تاهي راه عندها كاميرا وعندها باسامات وعندها داكشي. يعني كيفاش انا ما فهمت والو، علاش ما يديروش البحث ديالهم في هادشي؟ يعني حيد la carte وال permis. لاحهم ودا الطوموبيل بال carte grise بالورق ديالها بكل شيء. بغيت رسول الناس زعما خلى لك. انا بغيت نعرف الحقيقة ونعرف طوموبيلتي فين مشات وشكون اللي داها. انا نهار قلتي لي هذا الواقع وقع؟ هذا 25 في شهر 2، يعني بالثلاث، وبحال اليوم 22. يعني 25 يوم لحد الان ما كاين حتى شي، ما كاين حتى شي اثار على الطوموبيل ديالي. ملي كتمشي للبوليس كيقولوا لك؟ البوليس كيقول لك اودي حنا درنا بحث، حنا كذا، حنا كنشوفوا، حنا غادي نديروا واحد المحضر ديال هذاك البريد، غادي نصيفطوه للمحكمة، هما اللي غيديروا التحريات، هما اللي غيديروا هذه ولا هادشي. ماشي غريب انه النهار اللي وقع فيه الواقعة الكاميرات الضو ما كانش؟ قالوا الضو ما كاينش، قالوا الضو ما كاينش. راه كتكون permanence ولا كتكون فيها شي حاجة اللي هي كتخدمها، ما طفاش كاع مرة واحدة. يعني ما بينت لهم والو. ما نعرف هادشي، قالوا لنا حنا الكاميرا ما كايناش. ما يمكنش الحمام نقولوا طافية فيه الكاميرا، الشارع راه فيه الكاميرات. او الشارع كاع الضو قال ماشي فيه كله ولا ما نعرف. حنا غادي نعاود نسولوا هاد الناس هادو ونبحثوا على هادشي ونوصلوا للحقيقة ان شاء الله بجد الله. لا ماشي غريبة القضية انك انسان يدخل سيرت من ال sac، يعني غتكون متابع، انت تابعك شي واحد؟ ما كاينش والله، لما فهمت انا واش تابعني شي واحد. الناس هادو ديال الخدامة ديال الحمام كان معاهم شي تحقيق؟ يعني داهم هذيك. انت كتقول ال sac هذيك السيرت من ال sac. اي من ال sac. حقوا معاهم. اي حقوا معاهم. واش قالوا؟ قال لي اودي هذا السي قلاس، قال لي كنت ناس. نعم. وهاد الناس هاد الحمام كنجي لي انا مده ديال عام ونص وكاع كيعرفوني كلهم، لا كساله ولا كل شيء كلهم كيعرفوني، ما كاينش. ولكن ما فهمتش انا كيفاش ال contact مشى ليا من ال sac ديالي، ما فهمت والو. انا ما فهمتش واش انا محضي وتابعني شي واحد، واش كاين شي canard في الحمام، واش ما فهمت والو. حارتين سبق الحدث. ايوا انا ما عرفتش انا كيفاش contact كيمشي من تقريبا 22 يوم وانت طالب طريق الموت. 22 يوم. قلبت على الطوموبيل ما بانش. قلبت يعني كاع الاحاسيس اللي كنحس بهم قلبتهم وما بان لي والو. سامو مشات بسوارتها بوراقها. ايوا راه دال شي قنت، الله اعلم هذا اللي دا راه محتاج لك اوراق ومحتاج الطوموبيل راه دا. عطينا نشوفوا الصور ديال الطوموبيلات. ها؟ نشوفوا الصور تاع الطوموبيلات. الصور لا نشوف هي النمرة راه ما بيناش. لا لا ما حاجة ما نديرو النمرة عاود قيدها. النمرة غتقول انت. كونغو جديد. ها؟ كونغو جديد. راه مليح هذيك الطوموبيله دايرة المغرب كله، هذيك ما عمرها خلاتنا في شي خلا. صور الجهة ديالها. حافظ البلاكه ديالها ياك؟ ايوا حافظها. عطينا النمرة ديال البلاكه لعل وعسى شي واحد شافها. البلاكه ديالها اخويا 63207. الف 61. عاوده. 63207 الف 61. هذه كونغو. كونغو ملقبه بالبقره. يعني لون فيها؟ لون الدرهم. لون الدرهم. يعني المشاهدين ديالنا اللي شاف السيارة بهذا الترقيع فانه يعني يعلم بها ولا غيتصل بنا، نعطيو النمرة ديال السيد. عطينا النمرة ديالك، عطينا النمرة ديالك. النمرة ديالي انا 07 77 76 52 26. عاوده. 07 77 76 52 26، فيها حتى الواتساب هذه. يعني اي واحد شاف هاد السيارة هذه اللي قال لنا السيد الرقم البلاكه ديالها وانها كونغو من نوع البقره، لون الدرهم، اللي مشات لي من هنا من منطقة بوزكوره. سميت هاد المنطقة ديال بوزكوره، شي يقولوا هاد البلاصة هادي؟ هذه دوار العطور هنايا. دوار العطور. فانه يتواصل مع السيد لان حشوم وعيب انه السيد جا يحوم وغتمشي ليه السيارة ديالو بهذه الطريقه. امام الغازي. غيجيب بهذه الطريقة وتمشي ليه السيارة بهذه الطريقة ديالو، انه غيدخل الحمام وغتشفر ليه الساروت كما كيقول من ال sac ديالو، والطوموبيله غتمشي بوراقها. وتا داك الشفار اللي كنقولوا بغى يحسب راسو ولد الناس ولا شي حاجه، انه رد ليه ال permis ورد ليه la carte ديالو. كنتمنوا من اي واحد شاف هذه السيارة هذه فيتواصل معنا، ورقم التسلسلي ديال السيارة قالوا. الى هنا مشاهدينا كنتهي البث المباشر ديالنا، في انتظار بث مباشر اخر، دمتم في رعاية الله والى اللقاء.